بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا ناس ويا شعب. كي نقول يا ناس معناتها كل واحد يعرفني ويعرف شكون انا ويعرف طريقتي ومواقفي، وكي نقول يا شعب معناتها الناس اللي ما تعرفنيش، اللي سمعوا وعرفوني في القضية هذه برك. اليوم حبيت نهضر معاكم قاع، كي الناس كي الشعب، بكل صراحة واحترام. هذا الكلام موجه بالدرجة الأولى للناس اللي يعرفوني مليح، الناس اللي عاشروني وعرفوني عن قرب وبعد، واللي يعرفوا نيتي وكيفاش نفكر وواش نحب لبلادي وللناس. وفي نفس الوقت نوجه كلامي للشعب الجزائري كامل ونقول حاجة مهمة: أنا ما نلوم حتى واحد على واش هدر، وما نلومش الناس اللي ما يعرفونيش على الأحكام والآراء اللي كونوها عليا. الإنسان كي ما يعرفش شخص مليح طبيعي يحكم عليه من خلال واش يسمع ولا واش يشوف، وهذا حقه والحمد.